واش مازال المغاربة ما بغاوش يفهموا بان الخيانة راه كتجاوب من الدول العربيه؟ واش هذه كلها سذاجة في المغرب والمغاربة؟ ما بغاوش يتعلموا من الجزائر اللي دعموا الثورة ديالهم، وفي الاخر ها هما باغيين يقسموا البلاد. ما بغاوش يفهموا بان مصر دعم المغرب في حرب 73 وجات كتدرب في البوليزاريو. ما بغاوش يفهموا بان سوريا صيفط لها الجنود الى الجولان، وفي الاخر جات كتدرب في بوليزاريو. واش هذه كلها سذاجة؟ يجي مصر يمدح الدول العربية، نطلعوه في الترند، يطلعوه المغاربة، والقنوات المغربية خدامه كتشمش. مازال كنتسناو لحق الدول العربية مساكن، وكل مرة كيديروا لك شي خرجه. قائد الاركان ديال مصر جالس مع قائد ديال بوليزاريو هذاك عوج الفم بالعلالي، والمغاربة راهم جالسين يا الله تصدموا مساكن، تصدموا ما فهموهاش. فيقوا شوية المغاربة، ما تبقاوش نيه بزاف. النية الا طولات، الا مشات اكثر من الحد كتولي كلاخ.